السلام البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واش كتمناو؟ هادشي اللي غادي نقول لكم ونديروا معكم واحد الفيديو. كنوجدوا لواحد فيشتان تاع الدراري. انا عندي البنت دارت يارخ عيد الميلاد والولد عاود عنده السبت، وجمعت لهم بجوج بهم. جالهم في شهر واحد وجمعت لهم. دابا راه كنوجد باش ندير لهم واحد الحفله صغيره وتابعونا وشوفوا معنا. غير زعما ماشي درت شي الناس بزاف ولا غير درت زعما داكشي نتاع الناس بزاف، لاني مع كورونا مع هذا المرض كل واحد كيخاف على راسو. هنا غير ولادي لما درتها وغادي تتابعونا وتشوفوا كلشي. غادي نوري لكم شويه بشويه. راه الفيديو طويل وغادي نفرقوا على جوج خطرات. هادشي اللي غادي نقول لكم. اللي درناه راه كنتقاسموا معكم. داكشي اللي شرينا وداكشي اللي وجدنا وداكشي اللي وتابعونا شويه بشويه حاجه بحاجه، وغادي تشوفوا كلشي وردوا علينا واش هادشي عجبكم ولا ما عجبكمش. هي دابا درت اللومبيه، ما وريتكمش، راه كان درتها معكم وراه غادي نوري لكم كاع كيفاش درت لها واش عمرتها. باش درت الهبره الدجاج واحد الاخر الربيع باش كتعمر ديالها، وداك الشربان تاع الصينيه. وهادشي اللي غادي نقول لكم. ها هي راه درتها عاود درتها معكم، ماشي زعما غا واحد الخطره ولا درتها في رمضان كامل وانا كنوريها لكم قبل رمضان. ها هي وتابعونا. هي دابا الورقه كنسرح كنحيدها ونديرها في الميكا وندهنها شويه بالزيت. كتجيني الخدمه سهله، ماشي ما كتجيش صعيبه، كتجي سهله دغيا. هادشي اللي غادي نقول لكم. ها هي شفتوا كنحيدها ونديرها كلشي في ميكا. والاخر داك باش الطعميره ديالها عاود طيبتها. ما وريتكمش كيفاش الهبره الدجاج كتقطع رقاق صغيورين، وكديري معها واحد الخنشه تاع الربيع ديالها تاع اللومبيه باش كتعمر اللومبيه في اما بلاد. داكشي باش عمرتها. المهم تابعونا وشوفوا معنا داكشي اللي درنا. راه شاركنا معكم ورينا لكم، ماشي كنتشهوا زعما كنديروا عليكم ولا سمحوا لنا وصافي. كل واحد راه واش عنده في الدار ديالو. والاخر وما تنساوناش باللايك وما تنساوناش بجيب. كنشكر كاع الناس اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بهم، مرحبا الف مرحبا. هادشي اللي غادي نقول لكم. مرحبا كاع الناس اللي دخلوا عندي داروا الجيم كيتابعوني، مرحبا بهم، راكم عزاز وغاليين. وكنوري لكم اما حاجه درنا في الدار راه كنوريها لكم، ما كندرقوا عليكم حتى شي حاجه، باش نتوما باش كتشجعونا بكم، باش كنفرحوا، باش كنطلعوا. هادشي اللي غادي نقول لكم. المهم اللي درنا غادي نتقاسموا معكم. دابا هذا الفيديو غادي تفرق، ماشي زعما درت الماكله بوحدها ودرت داكشي الاخرين لحساب الدراري بوحدهم. انا ما وريت حد، وريت الناس غير رجلين، كل واحد يبغي واحد ما يبغيش. وانا عاود ما عندي ما درتو الناس بزاف. هالومبيه دابا نوري لكم كيفاش كنعمرت بزاف. الا درت كيجي الفيديو طويل بزاف على الناس ما كيكملولوش. كيفاش كنعمر اللومبيه. لحد عاود داك الورقه كدهن شويه بالزيت. هادشي اللي غادي نقول لكم. وتابعونا شويه بشويه وغادي تشوفوا كلشي. راه هذا الفيديو شويه طويل ولاني زعما سمحوا لنا ما نديروا الفيديو، يمكن يجي طويل شويه.
ها الطاجين شرملتو مشرمل بالقزبر والمعدنوس وجوج ريوس الثومه والبصله والعطريه، راك كتعرفوا العطريه شرملتو. ها هو وريتها لكم. داكشي انا زعما ما وريتكمش من كنقطع وهادي ندير هادي نفعل هادي بزاف، يجي الفيديو طويل بزاف. داكشي باش انا درتكم هادشي. شفتو راه مشرمل، شرملتو في الليل باش يدخل فيه كاع داكشي. شفتو باش الواحد ينوض غير يطيب. ها هو راه ورينا لكم كل شيء، وداكشي راه ورينا لكم عاود. هيا عاود الحلوه اللي وجدت لحساب الدراري وداكشي. هيا شفتو. كاع الحلوه اللي كيبغيو الدراري درت منها. هيا على حساب عيد الميلاد وحساب الدراري عاود نجحوا في المدرسه، زعما جابوا مزيان. وجمعت درت لهم الحفله وحده وصافي باش يفرحوا الدراري. كيفرحوا الدراري من كيشوفوا هذا الشيء. ها وريتكم عاود فين درنا داك الاخر، مازال ما كملناش داك البلاط وداك الشيء. وجمعت لهم زعما حتى البنت زعما نجحات. انا عندي الدراري الحمد لله نجحوا في بثلاثه. وجدت لهم درت لهم هاد الحفله وباش يشطحوا مع الدراري اخرين اللي عرضوا. وصافي هادشي اللي غادي نقول لكم. هيا وريتكم الصاله ديالي كامله. هيا الصاله ما فيها والشلاضه اللي وجدت عاوده. هي انا ما وريتش من طيبت وداكشي، يجي الفيديو طويل. داكشي اللي باش غادي نعمر الشلاضه. هيا شفتوا. وغادي تشوفوا من غادي نعمرها غادي تشوفوا كلشي داكشي اللي باش عمرتها. شي وريتكم شي ما وريتكمش. شفتوا كاع هادشي راه خدمته بيدي، زعما ماشي شريت، راه كاينين الطاسات كيتشراو ولا اللي انا بزاف اللي خدمته بيدي. شفتوا اش غادي نوري لكم دابا. راهم كيشطحوا وما بغيت زعما ها هما دابا البنات كيتفرجوا بيناتهم كيشطحوا. كان داروا داك المزق ولا اللي انا محيته. وسمحوا لنا ماشي زعما. ها هو شفتوا اللي بغى يبان كيبانها بحال البنات الصغار وصافي داكشي. شفتوا هادشي اللي غادي نقول لكم. ايوا المهم سمحوا لنا هادشي ماشي زعما راه تشاركنا معكم داكشي اللي درنا، راه ورينا لكم هادشي وتردوا علينا. وما تنساوناش باللايك والجيم وتبارطاجيو مع العائله ديالكم مع صحاباتكم. هادشي اللي غادي نقول لكم. والفيديو اخر ان شاء الله. هادشي اللي غادي نقول لكم. ومازال هذا الفيديو راه طويل وتشوفوا كل شيء. ها هو داكشي درنا اتاي ودرنا كمين. شفتوا والناس ما بغيناش نوري لكم. الناس ماشي يبغي شي ما يبغيش، غير اللي مساعد صغير بغى يبان. هادشي اللي غادي نقول لكم. كاينين كيبغيو وكاين ما كيبغيوش، كل واحد الظروف ديالو ماشي الواحد دير عليه بالسيف. هو المهم مره اخرى ان شاء الله عاود. راه الفيديو طويل تفرجوا حتى خصكم شي براد اتاي وتجلسوا معاه. شفتوا كنشهيكم بهذا البراد اتاي.
المهم ها الشلاضه كيفاش درت لها ومن عمرتها وداك الشيء، ها كيفاش جا الطبسي. ايوا ردوا علينا، وهاد الطبسي راه كيستاهل اللايك. جيم الا بغيتو. ها شوفوا ردوا عليا زعما كيفاش جا لكم هاد الديكور والمذاق. ما نشهيكمش بلا ما نقولكم. مهم ها هو دابا عمرتو. شفتوا هادشي اللي غادي نقولكم وسمحوا لنا. ها هو الطبسي ديالنا كيجا. شفتوا جا في المذاق لا في الديكور، جا مخير. وسمحوا لنا ما نشهيكمش. هادشي اللي غادي نقول لكم. ها هو حنا نقدموه للضياف ديالنا. ها هو قدمناه للضياف ديالنا باش يشوفوه، باش ياكلوا يتعشاو، وحنا كنديروا لكم غير باش تشوفوا. سمحوا لنا بزاف بزاف. ها هو شفتوا. راه درت الاخر د الولد ودرت د البنت. شي عندهم بجوج. الولد كمل 3 سنين، عنده عيد الميلاد. البنت عاود نجحت وكملت دارت عيد الميلاد. هادشي اللي غادي نقول لكم. ها هو المهم اش غادي نقول لكم. كنقول للضياف ديالي بصحتكم وكلوا بالصحه والهنا. هادشي اللي غادي نقول لكم. ها هو ها الديكور ديالنا، ها الطبسي ديالنا، ها ليمون.